لغطا كبيرا حوله نظرا للمخاطر الصحية التي يمكن أن تنجم عنه حسب بعض المراجع الطبية، علما أن الريد بول ما زال ممنوعا في كل من النرويج والدنمارك، ولم تسمح كندا إلا حديثا بدخوله إلى أسواقها. اللجنة الصحية الفرنسية تعتقد أن بعض مكوناته لها مضاعفات خطيرة على الصحة بسبب نسبتها العالية. ولاحظ علماء فرنسيون أن الفئران التي أعطيت مادة التورين إحدى مكونات الريد بول صارت أكثر قلقا وهيجانا، وزادت حساسيتها للضوضاء وأصبحت ميالة إلى بتر أجزاء من أجسامها. فكمية الكافيين العالية في الريد بول قد تعرض الشخص لأزمة قلبية بعد ممارسة رياضة مجهدة، وذلك نتيجة النشاف الذي يعانيه الجسم إثر ذلك. كثير منا يعتقد أن جرعات يومية من هذا المشروب المقوي المعروف بالريد بول أصبحت ضرورية في حياتنا المعاصرة المرهقة، لكن خبراء في فرنسا، خبراء في التغذية، اكتشفوا مؤخرا أن الريد بول يحتوي على مواد خطيرة جدا على صحة الإنسان، ويقولون أن هناك مادتين أساسيتين خطيرتين على صحة الإنسان تدخلان في صناعة هذا المشروب المقوي. المادتان المعنيتان هنا هما تورين وجلوكونولاكتون، وهذه مواد تبالغ شركة الريد بول في استخدامهما مقارنة بمشروبات الطاقة الأخرى المتوفرة في الأسواق. تنبيه الباحثين الفرنسيين لخطورة هذه المواد جاء عقب الترخيص المفاجئ من الحكومة الفرنسية لبيع الريد بول في الأسواق الفرنسية بعدما ظل ممنوعا ل7 أعوام متتالية. وشنت الريد بول حملة إعلانية متعددة الجوانب تستهدف الشباب بالخصوص، تحثهم على شرب الريد بول ومزجه بمشروبات كحولية أخرى مثل الفودكا، رغم أن شركة الريد بول كانت على دراية بالأخطار الصحية لهذا الخليط الغريب، ولم تعمل على تقليص المادتين المعنيتين في مشروبها. هذا الأمر دفع بالمؤسسات المناهضة للكحول والمشروبات المقوية إلى شن حملة موازية، خصوصا بعدما ارتفع عدد الضحايا في صفوف الشباب الذين لم يتجاوزوا سن 20. إنها حلقة مفرغة، فكلما كانت مقاومتي لمفعول المشروب أكبر كانت قدرتي على تناوله أكبر، وبما أن الريد بول يزيد المقاومة فهذا يعني أن تناول المشروب سيزيد. لا يمكننا منع بيع الريد بول، ولكن علينا أن نعي بأخطاره قبل أن نقدم على تناوله وشربه. حسن زيتوني، MBC. الصواعق الرعدية